فضل تنذل ذل، يلا ياخذوا لك صور. ذل تنذل، كرامتك تنسحل، ماكو بالشحاطه. لو تروح تصور لك وحده وتقتل نفسك عليها هم ترضى، وذولا ما يرضون. ماكو، تنذل ذل على مود الصور. تعرف انه من تاخذ picture لازم تصير فاجعه. اول شيء تاجيل، مرحلة التاجيل، ورا المحاضرة اخذ لك صوره، ورا المحاضرة الثانيه، من نطلع، قبل ما نطلع، ورا الزقنبوت. يكمل كل اداءه وكل سوالفه وحواراته، يلا عود يلتفت لك. وهاي انت ابوك ينصمط، انت محضر، فرحان، مكيف، انت مشتري ملابس جديدة ومحضر اماكن لبسه ووقفات ووضعيات، وحتى الاغاني محضرها، وحتى القوالب مال التصميم، منتظر بس انه picture، take the photo، تمام. هلا بنيه، هلا بنيه، والنبي تلحق وراي لما تاخذ صور. مو هنا الفاجعه؟ مو هلا بنيه ماكو وجيت باوعت لك، ولو بس باوعت على التليفون بالغلط، يلا اخذ لي الصور قبل، وياخذ لها صور ويدز لي اياها ويصممها. اما بالنسبة لي ياخذ لي الصور، ما يندزن الصور، خلاص ماكو، الرئة تطلع، الجالي يصعد، سوفان بالمعده، اي مرض ماكو، بيصير فاجعه. يلا يدز لك الصور. يبا يعني ناشرهن يمك بالاستوديو، شكو ينشرهن يمه بالاستوديو؟ بابا اريد انا انشرهن، شو تجاوبين؟ اريد انشرهن، اخذتهن على جناني. لا، هو يخمرهن يمه، طرشي، هو طرشي 40 يوم، يلا يدز لك الصور. وخي دزن وقت دزن ماكو. اول ما يرجع من الدوام ينطمر، يريح، يتغدى، ينطمر، يطلع ويطلع ويسيبه ويجيك ب 12، يخلص اليوم المن انشراني، مو خلص اليوم المن انشر، مدزن صور دزن، اخذ الصور دز لي اياهن ارجوك يعني، وبطلع هاي الحموضة منكم لله و bye bye.